بسم الله الرحمن الرحيم. في هذه الحلقة بإذن الله سنتطرق إلى موضوع مهم جدا بالنسبة لنا كصيادلة نواجهه كل يوم. الموضوع هو الكحة الكف. بالنسبة لك كصيدلي ستواجه أغلب المرضى أو كثير من البيشنت يأتي للصيدلية يشكي من كحة. في هذا الموضوع بإذن الله سنتعرف على الكف وأنواعه، أسبابه، وما هي أهم الأدوية الحديثة المستخدمة لعلاج الكف، ولنعرف نوع أو تشخيص نوع الكف. أولا، الكف ماذا يعني؟ السعال عبارة عن عملية فسيولوجية is a useful physiological mechanism that serves to clear the respiratory passage of foreign material and excess secretion. يعني عبارة عن آلية يحدثها الجسم للتخلص من أي مواد غريبة موجودة في الممرات الهوائية أو إفرازات موجودة في الشعبة الهوائية. يوجد معنا نوعين مهمين من الكف، وقبل أن ندخل في هذه الأنواع يجب عليك أن تسأل البيشنت سؤالين مهمين. السؤال الأول: ما هو نوع السعال التي تعاني منها؟ هل جافة أو رطبة مع بلغم؟ من خلال هذا السؤال ستحدد نوع العلاج المناسب للسعال. السؤال الثاني الذي يجب أن تسأل المريض هو: ما هي الفترة التي مرت وأنت تعاني فيها من السعال؟ إذا كانت 3 أسابيع فهذا النوع أكيوت، أما إذا كان من 3 إلى 8 أسابيع فهذا النوع يسمى سب أكيوت، أما إذا كانت أكثر من 8 أسابيع فهي تسمى كرونيك. طبعا هذا السؤال مع السؤال الأول سيحدد لك نوع العلاج المناسب لعلاج هذه الكحة. What is the most common causes of cough؟ ما هي الأسباب الشائعة التي تسبب الكحة؟ أهم الأسباب الcommon cold، الأبر أو or lower respiratory tract infection، allergic rhinitis، نزلة البرد، التهابات الجهاز العلوي أو الجهاز السفلي التنفسي، الألرجيك رينيتيشن اللي تحسسات الجيوب الأنفية. أيضا من الأسباب البلمونري توبركلوسيس، التي بي، النيمونيا، الأزمة، الجاسترو إيزوفيجال ريفلكس الارتجاع المريئي، البرونكايتس التهابات الشعب الهوائية، كونجستيف هيرت فيلر احتشاء عضلات القلب. هذه الأسباب مثل الكامين كولد، اللور أو أبر ريسبيراتوري تراكت انفكشن هي ما تكون فترتها 3 أسابيع أو ما نطلق عليها بالأكيوت. أما البلمونري تيبركلوسيس، النيمونيا، الأزمة، هذه ما تسمى بالكرونيك إلى جانب البرونكايتس والكونجستيف هارت فيلر. في هذه الحالة أنت ستخبر المريض أو البيشنت أن يذهب إلى طبيب. الآن نأتي إلى موضوعنا المهم بالنسبة لنا كصيادلة، هو treatment of cough، علاج الكف. علاج الكف معنا نوعين مهمين من العلاجات التي تستخدم لعلاج السعال. النوع الأول يسمى بريفرال والنوع الثاني سنترال. البريفرال يشتغل القصبة الهوائية، الشعب الهوائية في الجهاز الريسبيراتوري. أما السنترالي أدوية تثبط الكف سنتر إن ميديولا، يعني تثبط مركز السعال في الدماغ. التايب أوف أنتي كف، أنواع الأدوية المستخدمة لعلاج السعال. أدوية تسمى ديموليسنت مرطبة، أدوية تسمى إكسبكتورانت مقشعة، وأدوية أيضا تسمى أنتيتوسيف التي هي تستخدم في نوع معين من أنواع السعال. أول نوع من أنواع السعال ما يطلق عليه بالدراي كف، السعال الجاف. كما سبق تعرفنا على معنى الدراي كف أنها عبارة عن كحة جافة أو ناشفة من غير بلغم أو أي إفرازات. الأدوية
التي تستخدم لعلاج الدراي كاف، هي مجموعة الأنتي توسيف دراج أو تسمى بالكاف سيبورسانت. معنا من نوعين اللي هو سنترالي وبريفرالي. نبدأ بالعائلة الأولى التي هي بريفرالي أكتنج، أي تشتغل على الجهاز التنفسي. أول أنواع البريفرالي رخيص جدا ومتوفر، الستيم انهيليشن، بخار الماء، ويفضل نحن نعطيه إذا خفت أن يكون المريض يعاني من كرونيك، يعني كحة من النوع كرونيك التي هي خطيرة، ولا أستطيع أن أعطيه أي دواء كيميكالي. الستيم يعمل طبقة رقيقة على الوول أوف برونكاي، يعمل كديميوليسنت، مادة مرطبة. أيضا يحفز الجلاند على إفراز مخاط، يعمل كطبقة رقيقة تغطي إذا كان يوجد أي التهاب يسبب كاف. الدواء الثاني الذي يستخدم لأنتيتوسيف من نوع بريفرالي ما يسمى بالبنزونيتات، عبارة عن chemically related to بروكاين، مادة كيميائية مشتقة من البروكاين، تعمل كلوكال أنستيك، يعني كمخدر موضعي أو ملطف موضعي من السعال. أيضا هناك مجموعة من الديموليسنت تستخدم لتلطيف السعال، الجليسرين، الهني، اليوكوراس، اللازينجس. كل هذه الديموليسنت forms protective coats soothe irritated pharyngeal mucosa، تشكل طبقة واقية تهدئ البلعوم الملتهب أو المتهيج. الآن ندخل في المجموعة الثانية التي تسمى السنترالي لعلاج الدراي كاف، والموجود حاليا في السوق أو العلاج الموجود فقط الديكستروميثورفان. أما باقي الأدوية لم تعد تستخدم لأنها تسبب إدمان وقف في الفم. الديكستروميثورفان عبارة عن مشتقات الهيروين، يثبط مركز السعال في الدماغ. الإكسبكتورانت، نأتي إلى الإكسبكتورانت أو الأدوية التي تستخدم في علاج النوع الثاني من أنواع الكف التي تسمى الويت أو البرودكتيف الرطبة. أول عائلة تسمى الإكسبكتورانت المقشعات، هذه عبارة عن أدوية تعمل increase bronchial secretion or reduce its viscosity facilitated it is removal by coughing، أي تعمل على زيادة إفرازات البرونكايل وتقلل من لزوجة الميوكاس حتى يسهل إخراج البلغم عن طريق السعال. أول الأدوية المشهورة من الإكسبكتورانت ما يسمى بالجوافنسين. الجوافنسين من الأدوية المقشعة ومشهورة في السوق، متوفرة بكثرة لعدة شركات كثيرة. الجوافين، الجوافة، وهي تعمل increase the volume، تزيد من حجم الميوكاس وتقلل من الفيسكوسيتي of secretion. أيضا متوفرة في السوق بشكل سنجل لحالة مادة منفصلة جوافنسين، أو مخلوطة مع combination with the codeine or dextromethorphan، وأيضا أحيانا تأتي مع الكلوروفينرامين. النوع الثاني من الأدوية التي تستخدم لعلاج البرودكتيف كاف أو السعال الرطب ما يسمى بالميكولايتيك، أي الأدوية التي تقلل من لزوجة البلغم وتغير من هيكل الميوكاس، تخفف من السعال وتسهل من إزالة الميوكاس. يوجد 3 أدوية من هذه الميكولايتيك مشهورة في السوق وتستخدم بكثرة. أول هذه الأدوية البروموهكسين. البروموهكسين عبارة عن مادة قلوية تستخرج من نبتة الفاسيكا، يستخدم في البرونكايتس، في البرونكايل أزمة. له سايد إفكت نوزيا، وأهم السايد إفكت التي يفعلها يعمل جاستريك إريتيشن لأنه يزيل الميوكاس، وبما أن المعدة تحتوي على ميوكاس فالبرونكوموهكسين
من آثاره الجانبية أنه يزيل من الميوكس المبطن للستومك، يسبب جاسترو إريتيشن. الأمبريكسول أفضل من البروموكسين. الأمبريكسول يعتبر أنالجيسيك وريسبيراتوري باسيك increase synthesis of natural surfactant، يزيد من السيرفكتانت الموجودة في الميوكس في البرونكاي. يعمل على بريك داون للميوكس. أمبريكسول is more effective than بروموكسين. جرعته 15 إلى 30 ملي، 2 إلى 3 مرات في اليوم. النوع الثالث من الأدوية المذيبة للبلغم ما يسمى بالأسيتايل سيستين. الأسيتايل سيستين له استخدامات مشهورة، مثلا يعتبر الأنتيدوت للتسمم بالبارستامول. الأسيتايل سيستين يعمل كميكولايتيك، يقلل من لزوجة الميوكس ويكسره إلى قطع ويسهل إخراجه مع الكف. الآن نأتي إلى مجموعة أخيرة من الأدوية تستخدم ككومبينيشن مع الأدوية السابقة. الأنتيهستامين. الأنتيهستامين تثبط ال H1 ريسبتور. طبعا الأنتيهستامين معروف أني تقلل من الكف نظرا لأن تعمل sedative and anticholinergic action، لكن تفتقر إلى الانتقائية على مركز السعال في الدماغ، لذلك تعمل sedative، أغلبية تعمل نعاس. معنا 3 أدوية تأتي مخلوطة مع الأدوية السابقة الإكسبكتورانت أو مع الميكولايتيك: الكلوروفينرامين، الدايفينهيدرامين، والبروموثيزين. وبهذا نكون قد أنهينا وتعرفنا على الكحة بشكل مختصر، أدوية الكحة، أنواعه، والأدوية المستخدمة في علاج الكف.